السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأوفياء، متابعين قناة أثاث ثقة، متابعينا الأوفياء. اليوم جبنا لكم فيديو كامل على les salons. خويا خليل، واش راك خويا؟ لاباس بخير؟ الله يبارك. كما عودناكم اتصلوا بينا، abonnez معنا، راكم هنا تشوفوا جديد ما شاء الله. اليوم الحالة راهي منورة، الله يبارك. راكم في ال showroom جديد ان شاء الله، الحمد لله. باركونا في التعليقات تاعكم، بارك الله فيك. حاليا خوتنا الاشغال مازالت متواصلة. خويا محمد واش راك؟ خويا مرحبا بكم. اليوم les salons l'affaire، اليوم l'affaire وجديد، السلعة الله يبارك ما شاء الله غير جديد، الحمد لله. خويا اسلام ما نطلقكش بالكاميرا، ما نطلقكش. واش راك خويا اسلام؟ خويا عبد الرحمن الله يحفظك. خويا اسلام، خوتنا خونا سيد احمد مليح خويا، الله يحفظك. خوتنا نبداو في الفيديو تاعنا اليوم تاع واش؟ تاع les salons. نبدا لكم بهذا le salon في L، le modèle L Chesterfield كيما راكم تلاحظوا فيه الان. خوتنا هذا le salon L، les côtés تاعو capitonnés كيما راكم تلاحظوا فيه، مخدوم بال matelas HR. هذا خوتي راهو مخدوم بال matelas في ال HR. عندكم لهنا la table basse تاعو كيما راكم تلاحظوا فيها، ثاني فيها le socle en bois hêtre. عندكم ثاني يا خوتي le pouf هذا اللي ثاني فيه le socle en bois hêtre بخشب الزان. خوتنا السعر تاع هذا le salon بيه بال table basse وال pouf بسعر 14 مليون و800 برك، 14 مليون 800. متابعينا الاوفياء، نزيدوا خوتي نروحوا لصالون واحد اخر، اثاث ثقة يومين الجديد. هاوليكم le salon modèle Prestige. هذا خوتنا فيه 8 بلايص، هذا راهو 8 places، 8 جلسات. متابعينا الاوفياء، فيه banquette هذه تاع 3 places، وعندكم الله يبارك، بارك الله فيك خويا محمد، الحضور تاعك يشرفنا، الله يحفظك، الله يعطيك الخير. ايه خونا الرشيد الله يحفظه، رشيد الله يبارك ما شاء الله، الله يحفظك الرشيد. خوتنا اليوم جنود الخفاء كامل ظهروا معنا في هذا الفيديو، ربي يحفظهم ان شاء الله. هاي ليكم قلت لكم فيه زوج les banquettes تاع 3 places 3 places، فيه زوج les une place، سما كامل 8 بلايص بسعر 14 مليون و800. ونساعدوا خاوتنا ونتهلاو في خاوتنا. هاو ليكم le salon modèle dégradé 2، هذا الصالون خاوتي دخل جديد في السوق. هاو ليكم le modèle dégradé 2 فيه 7 places، 7 بلايص. شوفوا ال style تاعو كيفاش جاي هابط هايل بزاف. هذا الصالون، هذا الصالون حاجة في la gamme. خوتنا السعر تاعو شحال؟ 14 و800. l'accoudoir تاعو راهو en bois hêtre بخشب الزان bleu hêtre. شوفوا ال hêtre كيفاش يبري، حاجة ما شاء الله، الله يبارك. شحال؟ ب 14 و800 برك. متابعينا الاوفياء، دوكا نروحوا خاوتي لصالون واحد اخر اللي هو le dégradé 1. هاو ليكم le salon modèle dégradé 1. خوتي هذا ثاني 7 places، 7 بلايص كيما راكم تلاحظوا فيه الان. هاي ليكم ال une place تاعو شحال هايلة. شوفوا الفرق بين ال dégradé 1 و 2. الاخر شوفوا هنا كيفاش مخدوم، هذا كيفاش مخدوم لهنايا، وشوفوا هنايا l'accoudoir هذا كيفاش داير. من ناحية الراحة القاعدة واحدة خوتي برك، ال design تاع l'accoudoir يختلف، والسعر 13 و800. هذا يدير 13 مليون 800 le dégradé 1. شوفوا خوتنا ال pied تاعو في ال hêtre، خدمة اناقة اناقة. l'accoudoir يحبط pied شحال؟ 13 مليون 800. متابعينا الاوفياء، خوتنا بالنسبة les chambres راهم دخلوا بزاف جدد، دخلوا بزاف جدد هذا السمانه. يوميا راح تشوفوا هكا des chambres اللي جدد، les tables salle à manger ثاني دخل جديد، les chambres في الابواب المفتوحة كاين جديد، la reine deux دخل جديد. ماشي الموضوع تاعنا هو les chambres les tables salle à manger، ولكن les salons. دوك نكملوا في les salons تاعنا متابعينا الاوفياء. نطلعوا للطابق الاول. قبل ما نطلعوا الطابق الاول راهي عندنا هنا واحد le salon اللي تحبوه بزاف، هو ال pilote 2. هاو ليكم ال pilote 2 متوفر في la couleur beige clair هذه كيما راكم تلاحظوا فيها. خوتي السعر تاعو هو 16 مليون 800، بيه باي table basse عجبتكم. 16 مليون 800 بيه باي table basse عجبتكم. وعندكم هذا le salon في L clic-clac، هذا خوتنا راهو L en même temps clic-clac. خوتي السعر تاعو هو 14 مليون و800. En plus de ça راهو coffré خوتي. هاوليكم le coffre تاعو، صور لهم خويا اسلام. هاو ال coffre تاعو بزاف هايل. هذا ال L فيه زوج مترات وتسعين على زوج مترات وتسعين. نوعد اي واحد يتصل على جال هذا ال L انه نساعدوا فيه مليح مليح، نساعدوا فيه. déjà نقول لكم شحال نحسبوا له، نحسبوا له 12 مليون 800، ماشي مشكل. اتصل ورانا معاك. دوكا نطلعوا الطابق الاول او الطابق الثاني، زيدوا شوفوا فيه جديد. الان متابعينا الاوفياء، رانا في الطابق الاول اللي مازلنا نتجولوا على les salons تاعنا اللي الله يبارك كاين خير كبير. وخونا اسلام ما ننساوش الجولة تاعنا اللي رانا نديروا فيها يوميا في المحلات تاع القليعه. خويا اسلام على ربي خويا. ان شاء الله نفرحوا كاع المحلات تاع القليعه اللي راهم مهتمين بالاثاث. هذه هي خاوتنا، ها ليكم هذا le salon L. واش فيه؟ فيه هنايا coffret كما راكم تلاحظوا فيه، جاي coffret. وعندكم خاوتنا لهنا فيه un lit، فيه سرير يتفتح بهذه الطريقه، يطلع لهنايا ثم يعاود يهبط. صبرت شوري بيد واحده، ها يا très bien، ها يولي هكذا خاوتنا السرير. هذا الصالون بزاف هايل وواعر بزاف خاوتنا. السعر تاعو شحال؟ ب 15 مليون و800 برك، 15 مليون 800 فقط. متابعينا الاوفياء ونساعدوكم، رانا هنا نساعدوا خاوتنا ونفرحوا خاوتنا. نروحوا خاوتي le salon XS. هذا الصالون XS ثاني فيه 7 بلايص، 7 places خاوتنا، مخدوم ب la D30، بال matelas D30. la couleur تاعو بزاف هايلة في البيج خاوتنا. شوفوا même l'arrière تاعو كيفاش fini، خدمتو très bien fini. les pieds تاعو en bois hêtre. شوفوا ال deux places تاعو شحال شابه ما شاء الله. خاوتنا السعر تاع هذا le salon يدير في المحل 13 مليون 800، ولكن المتابعين تاعنا هو سعره 12 مليون و800، 12 مليون 800. نسقموا les jetés هذوما المتابعين تاعنا باش كيزوروا يشوفوا حاجة شابه. راكم تعرفوا متابعينا الاوفياء انه حنايا على اليوتيوب نتكلموا نعاملوا ونخدموا معاكم بكل عفويه. كاين صالون داخل هنا او كاين le salon modèle relax. هذا الناس يتحوس حاجة في ال simili-cuir ولا في السكاي. خاوتنا هذا ال relax صالون ضخم وهايل ولكن بسعر جد جد معقول ب 14 و800. كيف كيف les pieds تاعو en bois hêtre، الخدمة هبال، la finition كسر. شوفوا خاوتنا la finition تاعو، وعندكم فيه la garantie مع محل اثاث الثقه. خوتنا بعد ما درنا جولة خفيفة في الطابق الاول، دوكا نروحوا نتجولوا ايضا في الطابق الثاني. حتى les chambres d'enfants حاضرين معانا ب 13 و 800 برك. عندكم les bahuts، les argenteries، les chaussures، كل حاجة عندها علاقة بالاثاث المنزلي راح تصيبوها في محل اثاث الثقه. بالبركة على اللي داو le salon style égyptien ما كنا نزلنا درناه لكم في هذا الفيديو. نطلعوا الطابق الثاني مع بعض. خوتنا الان رانا في الطابق الثاني، يقابلنا كالعادة هذا le salon في la couleur grise. اتفقنا ان نتفق على ان هذا le salon يقعد هكا في المقدمة تاع المحل، كونه شباب بزاف la couleur grise يا خاوتنا. شوفوا la finition تاعو، هذا فخامة خوتي. هذا السعر تاعو شحال؟ ب 15 مليون و800. ونزيد لكم فكرة للمتابعين تاعنا، تزيد مليون برك توليك 16 مليون 800، تدي ثاني اي table basse عجباتك. نروحوا خاوتي لصالون واحد اخر اللي هو le salon pilote 2 اللي راه متوفر هنايا في la couleur grise، في اللون الرمادي، اللون اللي راه داير حاله، le gris راهو داير حاله. خوتنا هاي لكم ال trois places تاعو، هاي لكم ال deux places تاعو. هذا راه مخدوم في la D30. هذا الصالون pilote 2 l'arrivage جديد دخل في ال D30 بالسعر شحال؟ 16 مليون و800، بيه باي table basse عجبتكم. نروحوا خاوتي لل arc اللي فخامة واناقه. شوفوا خاوتي ال arc، شوفوا ال arc الفخامه، ال arc تاع الاناقه. شوفوا l'accoudoir تاعو، la finition ما شاء الله ما شاء الله، الضوء ينعكس. هذا le salon يستاهل انه يدخل لدار اي واحد فينا متابعينا الاوفياء. جديد من l'emballage للمشاهد الكريم بسعر 13 مليون و800، 13 مليون 800، ونساعدوكم فيه ونوصلوا لكم. ورانا هنا خاوتنا ب 13 و800 برك، 7 بلايص. وين نروحوا للهارلي. كل صالون يقول لك هذاك خير مني، كل صالون يقول لك لا لا رانا كيف كيف مع الصالون الاخر، كل صالون يقول لك شريني انايا ما تشريش الاخر. واش نقول لكم يا خوتي، بزاف les modèles، ولكن حنا نكثر لكم les modèles. علاش؟ باش كل واحد يدي على حسب الذوق تاعو. هاو لكم le salon modèle هارلي اللي فيه 6 places، هذا le charme تاعو وين؟ في الست بلايص خاوتنا. هاو لكم ال une place تاعو، شوفوا les pieds تاعو en bois hêtre، هاي ال trois places تاعو ايضا، شوفوا les pieds تاع ال trois places و deux places كيفاش مخدومين. هاي لكم ال deux places تاعو ايضا خوتي. السعر تاع le salon modèle هارلي راهو بشحال؟ شحال؟ 18 مليون و800، 18 مليون 800، ونساعد خوتي فيه. اتصلوا برك، اتصل قول لهم عبد الرحمن قال لنا المساعدة، وحقكم انه نساعدوكم. وش نقول لكم يا خوتي، هذا الفيديو كان رائع بحضوركم، تفاعلكم راه يكبر يا خوتنا، تفاعلكم راه يكبر بزاف، وصدقوني رانا نبذلوا مجهود كبير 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 باش نوفيو لكم طلباتكم اللي راكم تصلوا علينا بزاف، وهذا واجبنا. وش نقول لكم، بعد ما شفتوا معنا les salons، راني حاب ندير لكم chambre ب prix هايل دركا. خلينا من les salons، ها لكم خوتي la chambre à coucher modèle présidentielle 2، راني حاب نحسبها لكم بسعر 11 مليون و800 يا خوتي. اسلام قول اهبل قول راح فيها بسعر 11 و800. اللي راهو يشوف في هذا chambre à coucher modèle présidentielle 2، هذه اعتبروها هديه من الاخ عبد الرحمن ومن عند محل اثاث ثقة ومن عند عمال اثاث ثقة لكم انتم عائلة اثاث ثقة. la chambre à coucher modèle présidentielle 2 بسعر 11 و800 برك. خوتنا واش نقول لكم، راكم fort، التفاعل تاعكم بزاف هايل. بارك الله فيكم خوتي، ونشكركم على متابعة هذا الفيديو اللي كان بدايته مسك ونهايته مسك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.